السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. বাংলাদেশ খেলাফত মজলিস ময়মনসিংহের উদ্যোগে আয়োজিত আল্লামা